الآن نقرأ الاستقلال بعيون أطفالنا. في ذكرى الاستقلال ستبقى القدس عاصمة دولة فلسطين، وفي يوم الاستقلال يجدد العهد والقسم لفلسطين والشهداء. في ذكرى الاستقلال شعب الجبارين لا يرجع. الوطن ليس أرضا نعيش فيها، بل هو كيان يعيش فينا، ويوم الاستقلال ليس كأي يوم، وتاريخه ليس كأي تاريخ، إنما هو تاريخ صنعه رجال عظماء ولم تصنعه المصادفة. لذكرى الاستقلال لا ننسى حق الأوطان اللاجئين والمهاجرين من أبناء شعبنا.